بيكم في بيت الرعب. أنا مش هسألك لو سمعت الجزء اللي فات، لأن لو بتسمعني دلوقتي فأنت أكيد حلمت بالسلم. بس في الجزء ده إحنا مش بس هنسمع قصة، إحنا هندخل جوه دماغها، جوه كابوسها، جوه عقل البنت اللي ولدت جوه لعنة. اضغط اشتراك وفعل الجرس علشان الجحيم اللي جاي مش هتقدر تطفيه. أنا دلوقتي مش كريم، أنا جوه دماغها، البنت اللي قالت لي إنها بنت منى، بس الحقيقة هي مش بس بنت منى. ولادة في جهنم جوه الكابوس. لقيت نفسي جوه مكان كله حيطان ونار، والصراخ حواليا مش طبيعي. ست بتصرخ وهي بتولد، والدكتور بيحاول ينقذ الجنين، بس الأصوات كلها مش بشرية. الصراخ اتحول لضحك، والضحك اتحول لهمس. أنا اتولدت جوه النار، معرفتش يعني إيه حضن. أول لعبة ليا كانت صرخة. البنت مش طفلة، عقلها أكبر من عمرها، أذكى، أشرس، بتلعب بعقلي وأنا جوه عقلها. كل ما أحاول أهرب من كابوس ألاقيه بيتكرر بس بشكل تاني. مرة على شكل حضانة أطفال كلهم بدون عيون بيبصوا عليا بدون نظرات. مرة تانية في أوضة مليانة عرايس لعبة، بس العرايس بتتحرك وتتكلم. بابا انت سيبنا ليه؟ ماما اتحرقت عشاني وانت سبتني. وهنا فهمت البنت بتدور على أبب مش ضحية، بس لما متلاقيش الحب بتخلق الخوف. كنت فاكر إن منى ماتت لوحدها، بس لما دخلت جوه عقل البنت شفت حاجة غريبة. صورة لشاب في أوضة منى وشريط تسجيل صوتي بيشتغل. منى إحنا مينفعش نكمل، أنا هسافر، ما تقوليش لحد، ولا حتى لو كنتي حامل. الصوت صوتي أنا. إزاي؟ أنا قابلت منى في الكلية مرة واحدة بس، وهنا البنت قالت لي أنت اللي خلتني أتولدت، وأنت اللي هتربيني دلوقتي. اللعنة مش بس روحية، دي جينية في تويست مرعب جدا. اكتشفت إن اللي حصل مش صدفة. البنت دي مش بس روح ملعونة، دي كمان نصف بشرية مرتبطة بيا بدم. أنا أبوها، أو جزء من لعنة قديمة بتمشي في دمي. ومن ساعة ما حكيت قصتي على القناة بدأت لعنتها تنتقل لأي حد يسمع، لأي حد يحلم. البنت دلوقتي كبرت، بس مش في العمر، في القوة، وبقت تقدر تسحب الناس جوه عقلها وتخليهم يصدقوا إنهم بيحلموا وهم في الحقيقة نايمين للأبد. دخلت أوضة مليانة ناس نايمين كلهم بيحلموا بالسلم، وكلهم بيصحوا ويقعوا من فوق. آخر واحد شفته كان لابس تيشيرت عليه لوجو القناة، وسمعت صوته بيقول أنا كنت بسمع القصة، بس إيه اللي دخلني هنا؟ لو وصلت لآخر الجزء ده اكتب لي في التعليقات. أنا شفت عقلها، ولو حلمت بطفلة بتعيطت وراها سلم بيكبر كل ما تطلع عليه ابعت لي حلمك في الكومنتات. تحب أكمل الجزء السادس وندخل جوه عقل حد من اللي سمع القصة ونشوف إزاي بيتحول من مشاهد لضحية؟ اشترك دلوقتي في قناة بيت الرعب وفعل الجرس علشان البنت قربت توصل لبيتك